من فترة شفنا فيديو عم يحكي إنه البنات اللبنانيات ما بيقبلوا يطلعوا مع شاب سوري، والسبب إنه الثقافة مختلفة أو إنه الشاب السوري مو قد المقام. خلونا نشوف إذا الشباب السوريين بيقبلوا يطلعوا مع بنات لبنانية. مرحبا، كيفك؟ الحمد لله تمام. سؤال على السريع. تفضل. تطلع مع بنت لبنانية؟ لا. ليش؟ ما بدها كثير يعني لحتى توصل لمقام. شو السبب؟ بدها ما بطلع مع بنت لبنانية. لبنانية؟ لا. ليه؟ لا بصراحة لأنه إذا شلنا لها المكياج بجوز يسحبوها احتياط أو يطلع عليها خدمة إلزامية. علي النعمة أنت بتتكلم صح. طبعا. لبنانية؟ ليش يعني لبنانية؟ بتقبل تطلع معها؟ سهر، مشوار؟ لا أكيد لا. شو السبب؟ هي السورية تطلع مع بنت لبنانية ليش؟ بتقبل تطلع مشوار مع بنت لبنانية؟ شلون؟ مشوار مع بنت لبنانية. بس طبعا لا. كيف بدي امشي معها بالشارع انا يعني مثلا هي البنت اللبنانية؟ حضرتك ليه؟ تخيل ابجانتي ماشي مع بنت لبنانية. حضرتك طبعا ما بطلع معها، لكان انشمس بالشارع. والله هن سكريها لبنانيات اغلبيتهم شايفين حالهم على شو ما بعرف، ما هن ثلاث ارباع نسوانهم بعمليات التجميل صفيانين، والميزانيه اللبنانية هي الوحيدة بالدولة العربية بتعطيهم من البنك مصاري مشان يعملوا عمليات تجميل. لا حول ولا قوة إلا بالله، والله ما أعرف غير منك دلوقتي يا أبو حميد. بتقبلي تطلعي مع شاب لبناني؟ شاب لبناني؟ أكيد لا. ليش؟ لأنه بختار شاب بيكون فيه رجولة، مو شاب لبناني. يعطيكم العافية. الله يعافيك. بتقبلي تطلعي مع شاب لبناني؟ شاب لبناني؟ هلا بصراحة شاب لبناني يعني ما بعرف، يعني إنه أنا أطلع مع شاب لبناني ما يعني، خلي الشاب اللبناني يطلع مع شاب إدلبي، أنا هيك بنصحه يعني.